سبحان الله أي أنزه الله سبحانه وتعالى عن كل نقص وعيب. جميع المخلوقات تسبح الله سبحانه وتعالى، وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحه. ومن نعيم أهل الجنة أنهم يلهمون التسبيح تنزيها لله سبحانه وتعالى عن كل نقص وعيب. ومن العجب أن بعض الناس يأتي ويقول أن بعض الحيوانات تغني، بل تسبح الله سبحانه وتعالى. سبحان الله،